صباح الخير عليكم. بارطاجيو لنا ال live باش يعرفوا الناس المحل. دوك نعت لكم المحل وين exact. Voilà، بارطاجيو لنا ال live. بارطاجيو لنا ال live ال maximum. ربي يحفظكم ان شاء الله ويحفظ لكم العزاز عليكم. شوف من دارك. السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. دوك نعطيكم المكان تاع المحل. ربي يعاونكم ويرزقكم من باب الواسع، امين يا رب العالمين. ربي يحفظك ويحفظ لك وليداتك. بارطاجي لنا ال live ريما تواتي شعيب، بارطاجيو لنا ال live ام اسلام، ربي يحفظك ان شاء الله. ما نعرف زرتينا ولا ما زرتيناش. بارطاجيو لنا ال live ال maximum. نعطيكم مكان المحل. Voilà. راني نرجف من البرد يا اخي، راكم تسمعوا فيا ان شاء الله. شعيب حقك تاع الميلفي راه عند الحاج، هز وقول له بو علام يخلص. بارطاجيو لنا ال live، ربي يستركم ان شاء الله. بارطاجيو live خفيف، نعطيكم المحل. المهم هذا هو المحل. هاني هابط، هاوليك المحل وين جاي. هذاك الطريق تاع سوق العصر route سيليك. هاوليك l'arrêt تاع الطاكسيات والفرود وين يقاريو. Voilà، هاوليك الفرود وين يقاري. Voilà، هادو الطاكسيات وين يقاريو. Voilà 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 voilà. هادو الطاكسيات وين يقاريو، وين يقاريو الفرود والطاكسيات والبازار السلطان وتجي طالعه. هذا l'arrêt هنايا طاكسيات وتجي طالعه منا الفوق. خلاص هاوليك واحد 60 متر ولا l'essentiel. هذا هو المحل. هذا l'arrêt تاع سوق العصر وتجي طالعه. بارك الله فيك.